تحذير: الحلقة دي لأصحاب القلوب القوية بس. قلبك قوي؟ متأكد؟ نبدأ يعني يا عزيزي؟ متأكد؟ طيب يلا بينا. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، نورتونا في حلقه جديده واسبوع جديد. حلقتنا الاسبوع دوت بعنوان التسويف. بس قبل ما ندخل في الحلقه عاوزكم في حاجه كده. قبل كتابه اي حلقه بنتاكد ان احنا جربنا كل حاجه فعلا علشان تكون من واقع خبرتنا وتجربتنا، مش مجرد كلام بيتقال وخلاص. لكن قبل كتابه الحلقه دي تحديدا جربت التسويف عشان اعرف فعلا ضرره النفسي والعملي. التسويف هو انك تأجل وتأجل وتأجل. مرة تقول دي سهلة جدا شوية وهعملها، ومرة تانية تقول مش فاضي دلوقتي هعملها بعدين، بس بعدين ده ما بيجيش ابدا. ومرة تقول هخطط لها واعملها، بس شفت هادي تحصلش. لما بنسبق كلامنا بها هعمل، هكتب، هقرأ، ها زيها في العربي سوف دي اللي جاي منها كلمة التسويف. خلينا ناخد الجيم والرياضة على سبيل المثال عشان ده أشهر مثال للتسويف. عشان فعلا تقول إنك بتسوف لازم تقع في 3 حاجات من الحاجات دي. التسويف هيديلك نتائج عكسية غير اللي انت بتحلم بيها أو بتخطط ليها خالص. 2 إنك بتأجل بلا هدف وكسل بقى وأنتخ. 3 ده هيبقى سبب في التأخير وعدم الإنجاز. أرجوك يا عزيزي خليك صريح مع نفسك. تخيل إن التسويف مش بس بيأثر على إنجازك، ده كمان ليه تأثير نفسي كبير جدا. بسبب ان التسويف والتأجيل بتبدأ تحس بالذنب وتدخل في دايرة التوتر والقلق، وهتبدأ تحس بالتقصير تجاه نفسك. تمام، عشان ما نبقاش بنحكم على كل تأجيل انه تسويف، علشان ما ناخدهاش كمان حجة في اننا نحكم على بعض. مش المفروض ابدا ان احنا نحكم على بعض ولا حتى نحكم على نفسنا. في 3 أسباب للتسويف. أسباب نفسية: في فئة من الناس بيكون عندهم انعدام ثقة في النفس وقلة تقدير لنفسهم أو قلة تقدير للذات، فدوت بيخليهم يأجلوا الحاجات عشان حاسين إن هم مش قدها أو إن هم مش هيقدروا يعملوها. قلة الثقة أو انعدام تقدير الذات هنتكلم عنه وإزاي نعلي ثقتنا بنفسنا في حلقات جاية إن شاء الله. في فئة تانية كمان بيحلموا كتير وخيالهم واسع، فبيفضلوا يحلموا، عندهم أمنيات فظيعة جدا، بس بيقعدوا يحلموا بدل ما يطبقوا دوت على أرض الواقع. فبدل ما هم يقوموا يعملوا بيأجلوا، بيفضلوا إن هم يفضلوا مع أحلامهم. سبب تاني من الأسباب النفسية هو إن الإنسان بيدرك فعلا إنه اتأخر وإنه مش باقي كتير، فبيقول إيه؟ خربانة خلاص، اللي حصل حصل، فبيأجل زيادة. آخر سبب من الأسباب النفسية هو التشتت. الإنسان اللي بيكون مشتت نفسه في أكتر من حاجة ومش عامل لنفسه إدارة وقت، ده هيخليه يسوف ويأجل على أمل إنه يلاقي وقت علشان يعمل فيها الحاجات المتأجلة. السبب الثالث هو خاص بالمذاكرة والدراسة. في دراسة اتعملت سنة 1992 على طلاب، ولقوا ان اغلبهم من 80 ل 90% مسوفين ومأجلين المذاكرة خالص، زي ما اغلبنا بيعمل ليلة الامتحان وبنيجي نعيط. والدراسة توصلت ان عدم تقدير الوقت وان الطالب مش حاسس بقيمة الوقت خالص بيخليه انه مش مدرك ان هو بيسوف. عشان كده يا عزيزي محتاج تشوف الحلقة دي. تخيل معايا كده ان الناس اللي بتأجل وبتسوف دي ليها انواع. حسب ما العلماء قالوا ان من انواع المسوفين، قالوا ان في نوع اسمه المسوف الاسترخائي، ودي الفئة اللي بتميل للراحة والانتخة وان هم ما يعملوش اصلا اللي عليهم ويروحوا يلعبوا، او زي ما الاطفال بيعملوا بيتهربوا من المهام اللي عليهم ويزنقوا نفسهم في الواجب قبل النوم. ونوع تاني اللي هو المتوتر والخايف، اللي بيشوف المهام بتاعته قد الجبل وخايف حتى يقرب او يعملها. والشخص ده طبعا بننصحه يتابع الحلقات اللي فاتت كلها عشان يقدر يتغلب على خوفه ويستمر وينظم وقته. أما دكتور ليندا سباداين صنفت في كتابها It's About Time المسوفين ل6 أصناف، وكل صنف فيهم قادر إنه يحل مشكلته بنفسه بطريقة مبدعة جدا.
الأصناف هي الساعي للكمال، صانع الأزمات، اللي عايش في خياله، والمتحدي، والمتحدى، آخر حاجة المكرر لأفعاله. وزي ما قلنا كل واحد فيهم بيقدر يحل مشكلته بنفسه بطريقة فريدة جدا ومبدعة. عارفين ان السعي للمثالية والكمال اللي هي البرفكشنزم دي من اكبر المشكلات اللي بتخلي عندنا تسويف، لان انت بتبقى عايز كل حاجة بيرفكت جدا ومثالية جدا، فممكن تقعد تأجل 100 سنة والاسباب دي كلها مش هتتجمع مع بعض وتكون مثالية. على فكرة بقى التسويف ليه حلول كتيرة جدا. ورقة وقلم اكتبي معايا ست الكل. اول حاجة هنعملها هنزود وعينا بنفسنا وبالعادات اللي بنعملها خلال يوم، ونشوف تأثيرها علينا احنا وازاي ممكن نصححها. تاني حاجة طلب المساعدة لو احتجت لها او لو واجهتك مشكلات قوية جدا وقاهرة جدا ما كنتش قادر تتعامل معاها لوحدك. زي ايه؟ زي الخوف، القلق، ضعف التركيز، او سوء ادارة الوقت، التردد، المثالية. تالت حاجة حدد اولوياتك واكتب نقاط الضعف ونقاط قوتك كمان. حدد اهدافك بالظبط، قسمها لاهداف صغيرة زي ما قلنا قبل كده عشان تبقى سهلة عليك. سؤال من الحلقة بقى وعليه هدية: تقسيم الأهداف قلنا في أي حلقة. رابع حاجة حط أهداف واقعية تقدر ان انت فعلا تحققها، واهم حاجة تكون مناسبة لمهاراتك الحالية، واشتغل انك تطور في نفسك في نفس الوقت علشان لو في حاجة ناقصاك في مهاراتك تعوضها. خامس حاجة نظم وقتك. سادس حاجة لو انت بتشتغل في البيت او بتقضي وقت كتير في البيت، رتب لك مكان يكون منظم ويكون على جوك ومودك، وخليه مبهج عشان يحفزك دايما انك تشتغل وتنتج اكتر، وكل ما تعدي على المكان تبقى عايز تعمل اكتر وتبقى متحمس جدا ومستمر. سابع حاجة خلي دايما في عندك حاجة ممتعة بتحب تعملها من فترة للتانية، ويا سلام بقى لو موجودة الحاجة دي كل يوم او بتحب انك تعملها كل يوم ومنظم وقتك ولاقي لها وقت انك تعملها كل يوم علشان تدخل عندك بهجة وتكسر حاجز التوتر، ودي هتبقى حاجة عظيمة جدا. اخر حاجة كافئ نفسك يا عم، والله تستاهل المكافأة. انت وصلت مرحلة جميلة جدا ومشيت خطوات كبيرة جدا، فتستاهل عليها المكافأة لانك كافحت نفسك وكافحت الظروف وما سوفتش. وافتكر حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: اغتنم 5 قبل 5، حياتك قبل موتك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وشبابك قبل هرمك، وغناك قبل فقرك. بس كده يا سيدي، مش حوار يعني، صح؟ الا حوار. اهدى، ركز، ابوس ايدك كده. عاوزين نشد حيلنا ونمشي كويس. قولوا لنا رايكم في الكومنت، وما تنسوش تجاوبوا سؤال الحلقه، وتابعونا على الانستا والفيسبوك عشان في محتوى تاني فايتكم. نشوفكم على خير الحلقه الجايه. سلام.